اذا نكملوا الجزء الثاني من الدرس ديالنا. اذا درسنا قبل الاعداد باللغه الاسبانيه، نوميروس، فالي، يعني 1 2 3 20 100 1000، vale. Bueno, ahora empezamos por la lección de familia. غنبدا لكم اول حاجه بداكشي اللي هو بسيط ومعروف، ما نتعمقوش دابا حتى تفهموا معايا شويه بشويه، ونعدلوا واحد المراجعه خفيفه من الاعداد ديالنا باللغه الاسبانيه عباره عن هاد الجمل هادو الامثله. اذا ركزوا معايا. عندنا فاميليا اي نوميروس، بالي. الجزء الاول هو فاميليا. بالنسبه فاميليا، اذا كيف ما كنعرفوا كاين شجره العائله، بالي. وين اول حاجه عندنا هنايا ابويلو، ابويلا. شنو هما ابويلوس؟ يعني الجدود ديالنا. الوغ غران بير اي غران مير، بالي، كيف ما معروفه في اللغه الفرنسيه. بالنسبه للغه العربيه الجد والجده، كنظن هادشي واضح حاليا. اذا كيجي من بعد الجد والجده كيجي الاب والام، يعني padre madre، padre madre. muy bien، يعني padres. وهادو كيتسموا لا بالنسبه لابويلو ابويلا padre madre كيتسموا parejas، بالي. parejas هما الكوبل او الازواج. انا كتب لكم، ها هي parejas، علي. تاني حاجه عندنا زوج وزوجه، شنو كيتسموا باللغه الاسبانيه باش نعرفوهم؟ اذا عندنا بالنسبه للزوج esposo، والزوجه esposa. شفتوا؟ موي فاسيل. وكاين حاجه اخرى، كاين marido marida، اذا مسحوا هادو نكتبوا لكم باش تعقلوا عليهم كيف كيتكتبوا. اذا هنايا marida، هنايا marido، فالي. وين اذا هادو بادريس، قلنا بادري مادري، عقلوا عليهم. abuelo abuela son abuelos، vale. padres padre madre. دابا غننتقلوا للابناء والاخوه. اذا hijo hija، هذا الاب وهذه الام وهذا الابن وهذه الابنه، واضح؟ اذا ركزوا معايا اكثر. كنقولوا مثلا مي hijo او لا مي hija. también كنقولوا mi niño mi chico او bien mi niña mi chica، vale. موي فاسيل. خص غير شويه ديال التركيز وكلشي غيكون واضح اكثر. اذا هادو شنو كيتسموا ايخو وايخاس؟ يعني هاد الايخوس يعني الاولاد او الاطفال شنو كيتسموا ارمانوس، يعني هادو خوت الاخوه. اذا كاين ارمانو اي ارمانا، فالي. يعني ديجا واضحه في اللغه الاسبانيه دائما عندنا او وعندنا ا، فالي. هادو كيحاولوا كنميزوا بهم بين المذكر وبين المؤنث. اذا تبعوا معايا شويه ونعاودوا هادشي من الاول، فالي. ابويلو ابويلا، شني كنسميوهم ابويلوس،
بالي abuelos. muy bien. انا كنحاول شويه بشويه باش ما نبقاوش نهضروا بالعربيه بزاف يعني، ولكن دابا ضروري نهضر بالعربيه اكثر حيت باقي ما فاهمينش مزيان. اذا ركزوا مزيان. abuelo abuela son los abuelos. y ahora padres, padre y madre. vale. الجد والجده، الاب والام. muy bien. شنو قلنا كنقولوا لهم بالنسبه لي كوبل؟ parejas parejas. فالي. لا بالنسبه للجد والجده، لا بالنسبه للاب والام. الا هنايا عندنا الاولاد كيتعتبروا hermanos او bien hijos. اي hijo تزيد لا اس. اذا قلنا hijo hija. بالي. شنو قلنا كنقولوا هاد hijo او bien hija كنسميهم hermanos. بالنسبه للمؤنث كنقولوا hermana. بالنسبه للمذكر hermano. واذا بغينا نقولوهم بالصيغه ديال الجمع hermanos. بالي. وي بيان. اذا قلنا عندهم تسميه من غير ايخو وبين ايخا، شنو هي؟ كنقولوا مي نينيو يعني طفلي او ولدي. تشيكو هو الولد، وتشيكا هي البنت، ولا نينيا también la misma cosa pero hijo o bien hija كيقولوا solamente يعني الاب والام هما كيقولوا hijo mi hija también vale. pero الناس او لا شي واحد من العائله ممكن يقول لك نينيو نينيو مثلا. كنتي ماشي في الزنقه جبرتي واحد العائل ماشي او لا ولد ماشي، كتعيط له اي تشيكو او بيان اي تشيكا اي نينيو. بالي يعني كتكون ما كتعرفوشي ولكن باين انه ولد او لا باين انها بنت. هذه كنعيطوا يعني الصيغه ديال الغائب ديال عفوا الشخص ما كنعرفوهش. وهنايا تامبيان ممكن الاباء يعيطوا لولادهم او لا يكونوا كيهضروا مع شي واحد يقولوا mi niño tiene 10 años او لا mi niño estudio en بالي بحال هيدا. اذا عقلوا عليهم. دابا ننتقلوا باش نشوفكم واش باقي عاقلين على الاعداد او النوميروس اللي قرينا بالاسبانيول. شوفوا طريقه الكتابه ديالو. بالي. اذا عندي هنايا mi hijo tiene 10. Aquí hay 10 años. ¿Cómo le escribe 10 en español؟ باقيين عاقلين او لا؟ يعني كيفاش كتكتب الرقم 10 بالاسبانيه؟ اذا باقيين عاقلين. اذا ما باقينش عاقلين غترجعوا لنفس الدرس وعاد تعاودوا تراجعوا شويه. اذا بالنسبه مي hijo tiene هنايا ابني لديه 10 سنوات. إذن هيا 10 D I E S. ¿Vale? Bueno. Mi hermana tiene. أختي لديها هنا عندنا بنتي. باقي ناقلين كيف كتكتب بنتي. ركزوا معايا. بنتي. vale. la B, la E, la I, la N, la T y la E. Muy bien. إذا قلنا mi hijo tiene 10 años, mi hermana tiene 20 años. bueno. دابا غننتقلوا لحاجه اخرى. جوج جمل اللي متبقيين لنا. los frases siguientes عندنا mi abuelo
tiene هذه 70. 70 años. Mi padre tiene هنايا 53 أي 53 بالي ركزوا 70. اذا كنظن انكم باقي عاقلين ملي كنت ميزت لكم ما بين 60 و 70. يعني بالنسبه ل 60 هي 60 و 70 70. يعني 70 دائما كتكون فيها دوس دي تي بالي 60 كتكون فيها دوس دي سي. موي بيان. اذا كيفاش كتكتب 70؟ سي تنتا vale مشروكة. Mi padre tiene 53 años. vale هيا تكتب هيدا سي سي اي ان سي او اي ان تي ا إيريا 3. Vale, كندون todo está claro. إذا الدرس حنايا كملنا الجزء الثاني من الدرس ديال الأرقام باللغة الإسبانية. كنظن أن هادشي غيزيد يوضح لكم الدرس أكثر، وأنا عطيتكم أمثلة بأبويلو يعني بالعائلة فاميليا غير اللي هما رئيسيين. ما ذكرناش الخال، ما ذكرناش العم، ما ذكرناش بزاف. اذا اكتفينا فقط يعني مرحله بمرحله. los abuelos, los padres, hermanos, hijos. vale. اذا كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا هذا الدرس هذا. ان شاء الله نتلاقاو في الدرس الثالث.